السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنة جديدة وكونسيبت جديد. في هذه السنة إن شاء الله بغينا نبداو واحد نوفيل اني تكنولوجيك في المغرب وفي خارج المغرب. أولا هذا البرنامج اسمه شنو الجديد. برنامج شنو الجديد هو سان بودكاست مغربي من المغاربة للمغاربة، من لي بروفيسيونيل مغاربة لي بروفيسيونيل مغاربة وعرب إلى كيفهم الدارجة. بغينا نبداو هاد السنه الجديده بواحد لا تكنولوجي اللي تري بوبولير في لي كلاسمون ديال لي لونغاج دو بروغراماسيون. لا تكنولوجي كي تورن اوتور ديال جافا جي 2 او وبالاخص سبرينغ. بغينا نبداو بهاد اللونغاج لانه سي تري بوبولير. الا بغينا نبداو نتكلموا على هاد التكنولوجي ما كاين ما احسن من نستضيفوا ان اكسبير دون سيت تكنولوجي. الاكسبير ديال اليوم هو سي محمد الصباحي، développeur expérimenté et en plus de ça il est un entrepreneur في المغرب وخارج المغرب. شكرا سي محمد على قبول الدعوة. السلام عليكم أمين. لا شكر على واجب، أنت اللي شكرا على الدعوة. كنتمناو نزيدو شي إضافة في هذا البرنامج. ان شاء الله غادي نبدا بواحد السؤال بسيط. هو قدمنا نفسك، شكون هو محمد، شكون هو محمد الصباحي؟ محمد الصباحي 33 سنة، من مدينة أكادير، من حي اللي راك بالضبط. قريت في مدينة أكادير ليسي محمد الزرقطاني، شديت الباك. من بعد قريت عامين في المدرسة العليا للتكنولوجيا في أكادير، ومن بعد 3 سنين في المدرسة الوطنية لعلوم المهندس في الرباط، وفيها شديت ديبلوم دانجينيوري ديال الانفورماتيك وماستر ديال لونيفرسيتي صوفيا أنتيبوليس. من بعد خدمت عامين في المغرب في الرباط، مع شركة أونتيل اللي كانت من ستارت اب، الشركة اللي كانت كدير برودوي كولابوراتيف اللي كيخلي الناس اللي خدامين في واحد الشركة أنهم يبارطاجيو بيناتهم مثلا الريبيرتوار تاع لي كونتاكت، لي زاجوندا ديالهم، يقدروا يبارطاجيو دي فيشي بيناتهم وبزاف ديال الحوايج اللي خصهم يكونوا في واحد لو كونتكست بارطاجي في وسط الشركة. من بعد هاد العامين جيت لفرنسا، ومن 2012 لدابا أنا خدام في فرنسا. بديت خدمت في واحد الشركة SS2I لمدة 4 سنين. كت كت كتبيع السيرفيس لي كليون، والسيرفيس هو سو فورم دو ديفلوبور اللي كيمشيو عند الكليون كيخدموا على لي بروجي ديالو عند الكليون في اللوكال ديالو. وفي هاد النطاق خدمت عند 3 أو 4 ديال لي كليون في هاد الشركة. ومن بعد 2016 درت الشركة ديالي، والخدمة اللي كنت كندير عند هاديك الشركة كنديرها دابا راسي. بالنسبة للتقنية، التجربة ديالي كاملة اللي هي 10 سنين كاملها في جافا وفي سبرينغ، وشوية ديال أنجولار وشوية ديال رياكت جي اس. عندك واحد الالمام بزاف ديال المواضيع بغينا نجبدوهم في هذه الحلقه. غادي نهضروا على ليكسبيريونس ديالك، غادي نهضروا على كيفاش دوز من ديفلوبر في المغرب لديفلوبر فرنسا، غادي نهضروا على لي زيز دوزي، غادي نهضروا على لي تكنولوجي. غنطرح إن عليك واحد شاء الله. السؤال، واحد السؤال بسيط. بالنسبه للناس اللي كيسمعوا جافا وجي 2 او، جافا جي 2 او، اشنو الفرق بيناتهم؟ واش مازال كاين هذيك الفرق بين جافا وجي 2 او؟ في الاول في القديم كان الناس كانوا كيتعلموا الجافا وكيتعلموا الجي 2 او بوحدو. واش مازال الناس كيستعملوا جافا ستاندار ولا كلشي دابا جافا جي 2 فاش كنقولوا جافا كنهضروا على لو لونغاج جافا، يعني لا سانتاكس تاع لو لونغاج. او؟ عاد باش من بعد
كاين عندنا بزاف ديال لي بارتي في جافا. يعني بحال بغينا نقولوا دي كونتكست اللي كنخدموا فيهم جافا، واللي هما مثلا جافا اس او اللي هي جافا ستاندار اديشن، وكاينه جي 2 او اللي هي جافا انتربرايز اديشن، وجافا وكاينه جافا سكريبت. فور موبايل. واش هاد جافا سكريبت؟ السؤال ديما هاد السؤال بزاف تاع الناس كيطرحوه، اللي كيصحابهم بان جافا وجافا سكريبت راه عندهم علاقه بيناتهم. جافا اوكي، سكريبت لونغاج ديال البروغراماسيون، وجافا لونغاج تاع البروغراماسيون، وحتى واحد فيهم ما عنده علاقه بالاخر. جافا سكريبت جميل. هو لونغاج اللي ديستيني للويب، اللي هو كنخدموا به في الاغلبيه غير في الويب. وبينما جافا اللي لونغاج اللي كيخدم بزاف تاع لي كونتكست، نقدروا نخدموه في الويب، نقدروا نخدموه في دي زابليكاسيون ديسكتوب ديال البيرو، نقدروا نخدموه في دي زابليكاسيون موبيل. جافا سكريبت حتى هو نقدروا نخدموه في دي زابليكاسيون موبيل، ولكن كيبقى في لو كونتكست ويب. نرجع لجافا. اذا جافا قلنا كاين بزاف تاع لي زيديسيون، كل ايديسيون متخصصه بواحد الكونتكست. مثلا جافا ستاندار اديشن، يعني بحال كنقولوا هي كتخدم، نقدروا نقولوا بلي كنخدموا بها حتى في جافا جي شويه، بحال قلنا هي لا باز. ولكن ديستيني بزاف لي زابليكاسيون بيرو، مثلا دي زابليكاسيون لي ستاند الون، يعني كنخدموها غير ابليكاسيون كتخدم غير في الاورديناتور بوحدو، ماشي في الويب. ما كندخلوش ليها من نافيغاتور. كتكون عندنا ان اكزيكوتابل اللي كنلونسيوه في الاورديناتور ديالنا، وكيخدم. يقدر يكون عنده دي زاكسيون في الريزو، ولكن هي ابليكاسيون وحده خصها تانستالا في الاورديناتور. مهم. جافا جي 2 او اللي كنقول لها جافا جي 2 او اللي هي جافا انتربرايز اديشن، هي واحد المجموعة ديال لي ستوندار اللي متعلقين بجافا، l'utilisation ديال جافا في لي زابليكاسيون اللي ديستيني لي زونتربريز، يعني لي زابليكاسيون اللي كيكونوا كبار، اللي مهم. كنخدموهم، اللي كيكونوا شويه كومبلكس على لي زابليكاسيون ديال البيرو. وهاد جي 2 او يعني كتسهل لينا باش نقسموا كاع هذوك لي زابليكاسيون على بليزيور بارتي، كل بارتي متخصصه بشي حاجه. وهاد لي ستوندار ديستيني باش يقننوا الديفلوبمون ديال كل بارتي. داكور. هي سي بلوتو، هو اكثريه هو سي ان ستاندار وطريقه ديال التقسيم ديال لابليكاسيون. نقدروا نقولوا هكذا، يعني دي ستوندار اللي كيكونوا دي زامبليمونطاسيون ديالهم اللي تقدر تكون دايرهم ميكرو سيستيم اللي كانت قبل، هي اللي مكلفه بجافا ودابا ولات اوراكل. ولا يقدروا يكونوا دي زعما دي ديفلوبور ديال شركات اخرين هما اللي كي امبليمونطيو هاد لي ستوندار. ولكن باش تعتبروا دوك لي ستوندار مهم. راه جافا جي 2 او خصهم، باش تعتبروا دوك لي زابليمونطاسيون جافا جي 2 او خصهم يحترموا دوك لي ستوندار بالحرف. قلتي ان جافا في الاول كانت سان ميكرو سيستم هي اللي كانت مكلفه بها، ودابا ولات اوراكل هي اللي اشترات جافا. واحد السؤال اللي نقدر نطرح عليك، لان في هاد 10 سنين اللي استعملتي فيها واللي انت خدام فيها بروفيسيونيلمون بجافا، عشتي هذا ترانزيسيون، واش كتشوف بان كانت واحد لامباكت ديال هاد لو شيفت ولا هاد التغيير ديال الشركه الام ديال هاد لا تكنولوجي؟ شفتي كان شي تغيير؟ وشفتي واش كاين شي امباكت على لي زيتيليزاتور وعلى لي ديفلوبور في هاد الناحيه؟ هو كاين تغيير، ما صعيب انه ما يبانش تغيير. وكاينين لا ترانزيسيون من سان ميكرو سيستيم لاوراكل عندها دي زافونتاج وعندها دي زانكونفينيون. من قبل فاش كانت سان ميكرو سيستيم كانت واحد لا فيرسيون تاع جافا كتجلس بزاف، عاد فاش كتخرج تقدر تجلس 3 سنين 4 سنين 5 سنين عاد باش تخرج. علاش حيت ديك الساعه كانت سان ميكرو سيستيم كانت عاطيه جافا غراتويتمون،
وهما كانوا مم. كونسونطري بزاف على جافا، وكانوا باش يخدموا على جافا خاصهم لي ريسورس، وخاصهم زعما خاص بزاف باش يخدموا على دي نوفيل فيتشر اللي غيزيدوهم في كل ريليز. كانت لا ريليز ما كانت مره تخرج مره ما تخرج، زعما كيكون الغوطاق باش تخرج الريليز ايتترا. مم. هذا كان مخلي جافا واحد شويه كيفاش نقولوا بارابور مثلا السي شارب ولا دوطخ لونغاج شويه معطل في لامبليمونطاسيون تاع دي فيتشر اللي محتاجين ليهم لي ديفلوبور. ولكن مورا ما جات اوراكل ولات لامبليمونطاسيون ديال لي فيتشر دغيا، ولكن ولات لاحظنا مؤخرا بانه ولات عاوتاني سريعه بزاف. يعني دابا كل 6 موا كتخرج اون ريليز، وهذيك لا ريليز مم. كيتزادوا فيها حوايج جداد يقدروا يكونوا د حوايج لي امباكتون. يعني خص الناس يدوزوا لا ريليز جديده. واخا من جافا 8 مم. لدابا زعما يمكن اي واحد يبقى خدام بجافا 8 بلا ما يدوز ل 9 ولا 10 ولا 11 ولا 12 ولا 13 ولا يقدر ل 14 اللي جايه دابا ما يوصلش ليها. ولكن اوراكل دخلت لا نوسيون تاع الفلوس في جافا. يعني ولا السيبور تاع هاد لي اوه. فيرسيون، يعني مم. السيبور تاع هاد لي فيرسيون ولا خص الواحد يخلص لي سوسيتي يخلصوا عليه، وبحال مم. كي امبوزيو على الناس انهم يدوزوا لي فيرسيون جداد. ما كيبقاش سيبور تاع مثلا دابا لا فيرسيون 14 غادي تخرج، ما غيبقاش سيبور تاع لا فيرسيون 10. من بعد غادي تخرج ل اوه. 15 ما يبقاش تاع ال 11 ويبقى غادي بحال هكا. يعني ما بقاش ديك نوسيون تاع الاوبن سورس اللي كانت في الاول مع سان ميكرو سيستم. مهم. اوه دونك بحال قلتي دابا اوراكل عملات شدات لي لي زونتربريز من واحد النقطة ضعف دابا ديال انهم الا كانوا بانين سيستم دانفورماسيون ديالهم كامل بازي سور جافا، ولات الان شاداهم من سيستم دانفورماسيون ديالهم ولات كتحلبهم نقولها بالعربية. هذا هو لو وي كونسيبت دابا فعلا. اللي ولا. هي هذه زعما هي هذه ديريكت جافا ولا à un moment donné كان جافا هو لو لونغاج لو بلو بوبولار. يلا عامين هادي ولا 3 سنين اللي ولا جافا سكريبت هو اللي داز ولا هو الاول. يعني ان بزاف تاع الشركات اللي عندهم سيستم دانفورماسيون ديالهم كاملوا بجافا. خاصة أن جافا كما قلت كان غراتوي، كان اوبن سورس. يعني الشركات باش يقتصدوا في الميزانيات ديالهم كانوا كلشي كيدوزو لجافا. ودابا فاش ولاو بزاف تاع السيستم دانفورماسيون بجافا، اوراكل جات قالت لهم لا، راه غادي تبقاو تخلصوا. ويقدر حتى واحد ما يقدر يقول بأن من هنا لعامين أو 3 سنين تولي جافا دا ديفلوبمون بجافا يولي خصك اون ليسونس اللي تخلص عليها الأوراكل. دابا نطرح عليك واحد السؤال اخر ديال بالنسبه لجافا سبرينغ اشنا هو سبرينغ وكيفاش سبرينغ كيدخل في هذا الايكو سيستيم. سبرينغ هو واحد الفريم ورك. نوسيون ديال فريم ورك كما كيعرف كلشي. هو واحد لا بواط اوتي اللي كتعاوننا في مثلا في مجال تاع الديفلوبمون. اون بواط اوتي اللي كتعاون تسهل علينا الديفلوبمون. مثلا الا كنا مثلا غادي نديفلوبيو شي حاجه بجافا بوحدو، غادي خص نديرو بزاف تاع لي كونفيغوراسيون. مثلا غير باش نجيرو لو سيكل دو في تاع واحد لوبجي، من لا كرياسيون ديالو، الديكلاراسيون ديالو، لا كرياسيون ديالو. الا كملنا منه كيفاش خصنا نحيدوه من لا ميموار. واخا جافا هو اللي كيتكلف يحيدو، ولكن داك لو فيت انه كيتحيد وإلا احتاجينا عاوتاني خصنا نعاودو نكريو عاوتاني. وهذا داكشي كاين عنده بزاف تاع لي زانكونفينيون. هذا غير مثال بسيط تاع لو سيكل دو في، وكاين بزاف تاع الامثله ديال الحوايج اخرين كيتحتاجوا في الديفلوبمون، اللي كيحتاجوا لا كونفيغوراسيون، كيحتاجوا اون جيستيون اللي كيديرها الفريم ورك سبرينغ. في الاول كان كيدير غير لا جيستيون تاع لو سيكل دو في. شويه بشويه بداو كيتزادوا بزاف تاع لي بريك في سبرينغ. ولا دابا كيدير لا جيستيون تاع السيكوريتي، لا جيستيون تاع لا داتا، لا جيستيون ديال تاع لا كونفيغوراسيون. وزيد كاين بزاف تاع لي بريك. تقدر مثلا تعمل ان سيستم دانفورماسيون كامل بازي سور سبرينغ. لا سبرينغ بوحدو لا ما يمكنش، حيت ضروري خصني ندخل معاه ما لونغاج يمكنش. اللي هو جافا مثلا. حيت كما قلت سبرينغ ان فريم ورك اللي كيعاون في الديفلوبمون، مي ضروري خاص ان لونغاج. يقدر يكون جافا، يقدر يكون لونغاج اخر. شنو هما لي لونغاج تقدر مثلا تستعمل دي لونغاج كلهم اللي كيكونوا
تابعين الجافا ولا تقدر تستعمل ان اوتر لونغاج مثلا سي ولا سي بلس بلس مع سبرينغ؟ هاد لا بوسيبيليتي ما عنديش، ما نقدرش نكونفيرمي بانه كاينين دوطخ لونغاج، لي فور بروبابل يكونوا دوطخ لونغاج. اللي عارف بعدا دابا او موان كاين جافا وكاين كوتلين، هادو او او كوتلين. موان كيخدموا مع سبرينغ. دوطخ لونغاج ما يمكنش نكونفيرمي، ما عمرني زعما نقلب باش نعرف بانه يمكن ندخلوا دوطخ لونغاج. اوكي. ذكرتي كوتلين. الا مشينا شفتي مثلا في الاندكس لو كلاسمون ديال لي لونغاج دو بروغراماسيون لي بلو بوبولار، people popularity of programming language، كاين رقم واحد في 2020، كاين رقم واحد هو بايثون، رقم جوج هو جافا، رقم ثلاثة هو جافا سكريبت، و سي شارب بي اتش بي سي سي بلاس بلاس. المهم غاديين وكتمشي كتشوف فينا هما اللي طالعين. كاين رقم 12 هو كوتلين. كوتلين سي ان لونغاج اللي باين انه لا بوبولاريتي ديالو غادا كتطلع. الا بغيتي تنصح واحد نوفو ديفلوبور جديد، وباغي مثلا واحد تصور واحد يلا تخرج من ايكول دانجينيور في المغرب، ولا تخرج من جامعة في المغرب وبغى يدخل لسوق الشغل en tant que développeur، وبغى يمشي لواحد لا تكنولوجي اللي عندها واحد لو فيتور، وعندها الفيتور، وعندها بوزوان دابا. شنو هما لي تكنولوجي اللي تقدر تنصح بهم؟ واحد الساعة كاينين دي لونغاج اللي كانوا في السوق من شحال هادي وباقي كاينين في السوق وغادي يبقاو في السوق واحد المدة، يعني مثلا واحد 20 عام أخرى باقي كاينين في السوق، اللي مثلا جافا مثلا حاليا كاين بزاف تاع الخبراء اللي كيقولوا بأن راه بداو دي لونغاج كيخرجوا جداد اللي بداو بحال إلا كياكلوا شوية من لابار تاع جافا. ولكن واخا هكذا كما قلت هذيك الساعة بزاف تاع الشركات بانيين سيستم دانفورماسيون كامل على جافا، يعني ما يقدرش يتمحى جافا بين ليلة وضحاها، يعني باقي عنده الوقت. بحال إلا كان شي واحد بحال اللي كانوا شحال هادي كيقولوا بأن راه كوبول غادي يموت وراه كوبول باقي لدابا مخدم في شركات كبيرة. إذا جافا اللي غادي يتخرج دابا يقدر يتعلم جافا ويخدم في جافا، وباقي كاين البزوان اوكي. ديال جافا. ثانيا كاين جافا سكريبت. جافا سكريبت ان لونغاج اللي قديم واللي باقي خدام واللي غيزيد يبقى خدم، وسيغمون هو غادي يفوت جافا، يعني في داكور. في مدى على المدى البعيد. جافا سكريبت غادي كل عام كيخرجوا دي فريم ورك اللي كيخدموا بجافا سكريبت. لا دوموند تاع جافا سكريبت غادي وكتطلع. سورتو دابا من ولا جافا سكريبت نقدروا نخدموه في لا بارتي سيرفور في الباك اند. من قبل كنخدموا غير في الفرونت اند، ودابا ولا كنخدموا في الفرونت اند وفي الباك اند. اللي ما عرفتش شنو هو الفرونت اند والباك اند، الفرونت اند هو توت لا بارتي اللي لوتيليزاتور، يعني اللي كيشوف لوتيليزاتور. مثلا فاش كندخلوا لواحد النافيغاتور كندخلوا لان سيت ويب، هذاك الشيء اللي كيبان لينا راه الفرونت اند، يعني اللي مقاد بال HTML جافا سكريبت تو سكي ديزاين، هذاك الفرونت اند. والباك اند هذاك الشيء اللي كيكون ليكزيكسيون في ديالو السيرفر. كتكون في النافيغاتور. هي اكزيكسيون كتكون الاكزيكيوشن في كتكون في النافيغاتور. النافيغاتور، في النافيغاتور. والباك اند هو اللي كتكون ليكزيكسيون ديالو في السيرفر، يعني اللي ماشي في الاورديناتور ديالنا ولكن في السيرفر. اذا كما قلت دابا منين جا نود جي اس ولينا كنقدروا نخدموا بجافا سكريبت حتى في لابارتي سيرفر، يعني تزاد الإقبال على جافا سكريبت من الشركات. يعني ولاو الشركات مثلا حسن لهم أنهم يجيبوا مثلا ان ديفلوبور اللي كيعرف يديفلوبي بجافا سكريبت، اللي غادي يديفلوبي مثلا في ان فريم ورك في الفرونت مثلا انجولار، وغادي يديفلوبي اون لا بارتي باك حتى هي بنود جي اس، عوض ما يمشيو يقلبوا على جوج تاع لي ديفلوبور، واحد كيعرف يديفلوبي بجافا سكريبت باش يدير الفرونت، وواحد اللي كيعرف يديفلوبي بجافا باش يدير الباك. نسولك مثلا على بالنسبه لجافا سكريبت. جافا سكريبت بزاف ديال لي كريتيك، ناس كي كريتيكيو جافا سكريبت كيقول لك جافا سكريبت سي با ان لونغاج كي
اللي كيكون اورغانيزي اركيتكتوري، فهمتي؟ آه. واش هذه مثلا الا بغيتي تبني واحد لابليكاسيون اللي كتكون اونتربريز ديال لونتربريز كتكون كبيره وعندها كما كيقولها بالانجلي سكيلين اللي تقدر تكون كتكبر مع عدد لي زيتيليزاتور وتكون روبوست وتكون ايفولوتيف وتكون عندها بزاف ديال لي هاد لي بروبريتي. واش جافا سكريبت سي ان لونغاج اللي تقدر تبني به اون ابليكاسيون بروفيسيونيل اللي تكون عندها هاد المميزات؟ هو فعلا متفق معك انا في هذه القضيه ديال لي كريتيك اللي كيجيو جافا سكريبت، يعني بزاف تاع لي كريتيك. شحال من واحد كريتيكي جافا سكريبت كيقول بان جافا سكريبت ماشي ان بون لونغاج، فيه بزاف المشاكل. هو فعلا جافا سكريبت ماشي ان لونغاج اللي ما غاديش نقول لي بيان ستركتوري، ولكن مثلا غير لا نوسيون تاع لي تيب. مثلا لا نوسيون تاع لي تيب، هذا الجافا سكريبت ماشي ان لونغاج اللي كيعطي لي فورتمون تيبي. يعني اون فاريابل تقدر تعطيها اون فالور ومن بعد تعطيها اون فالور واحده اخرى وتبدل ليها عاوتاني لا فالور اللي ماشي المشكل ماشي في لا فالور، هو انك في التيب تاع لا فالور. ديك لا فاريابل مره غادي تكون ان نومبر، مره غادي تكون اون شين دو كاركتير، مره تكون شي حاجه اخرى. زائد مثلا لي سكوب تاع لي فاريابل، يعني البلاصه فين كتشاف لا فاريابل تقدر تبدل ليها لا فالور في بلاصه ما خصش تبدل فيها. يعني كاين بزاف ديال الحوايج بحال هكا اللي كيديروا مشاكل في جافا سكريبت، ولكن هادشي ما كيمنعش اننا نديروا اون ابليكاسيون كامله اللي تكون كما قلتي روبوست ايفولوتيف بيرفورمانت بجافا سكريبت. هادشي كيحتاج مجهود اكثر من اللي درناها مثلا بجافا. علاش؟ حيت خص ديجا يكونوا دي زيكسبير اللي يوقفوا على الاركيتكتور واللي غيوقفوا على لا ميزون بلاص تاع لي زوتي. دابا كاين بزاف تاع لي زوتي اللي كيخليو ان جافا سكريبت يربح من بزاف تاع. مثلا كاين تايب سكريبت اللي هو اون كوش ذات دابا اللي فوق جافا سكريبت، اللي كتخلي مثلا بالنسبه للمثال بسيط هذه القضيه تاع لي تيب كيوليو لي فاريابل ضروري خصك تعطيهم لو تيب اللي كديكلاري في الاول. يعني مثلا بحال هادشي دابا كاين بزاف تاع لي فريم ورك، بزاف تاع لي بريك اللي كنقدروا نزيدوهم على جافا سكريبت في لي زابليكاسيون اللي كيوليو كيديروا دي فيريفيكاسيون. مثلا فيريفيكاسيون تاع لا ستركتور ديال لي فيشي، لا فيريفيكاسيون تاع لا سانتاكس، لا فيريفيكاسيون تاع شحال من حاجه، ويردوا اون ابليكاسيون اللي بجافا سكريبت بلو روبوست على كي كانت شحال هادي. اللي فهمت منك انه سي ان تكنولوجي اللي تقدر تكتب بها اون بون ابليكاسيون، ولكن خاص يكون فيها واحد الناس اللي غادي يخدموا هاد لابليكاسيون خاصهم يكونوا دي اركيتكت اللي يكونوا دي بيرسون تري اكسبيريمونتي اللي غادي يعرفوا كيفاش غادي ينظموا هاد لابليكاسيون. دونك هاد لا طونجونت غادي نمشي بها لواحد لا كيسيون اخرى. في لو موند جافا كاينين بزاف ديال كنشوفوا دي سيرتيفيكاسيون، وكنشوف انت من لو بروفيل ديالك sur LinkedIn, tu es certifié Java Spring ou Java Standard Edition. Wesh, les certifications sont très importantes. واش من نصيحه تنصح بين الناس اللي بغاو يمشيو في هذا لو دومين؟ واش خاصهم يكونوا سيرتيفيي ما خاصهمش يكونوا سيرتيفيي؟ نورنا بالنسبه لهاد لا كيسيون. حاليا زعما من خلال التجربه ديالي، لا سيرتيفيكاسيون لا ديبلوم ضروريين لاي واحد بغى يخدم في هذا المجال. هي بلا ديبلوم صعيب باش تدخل، يعني خاص اي واحد خصو واحد شويه ديال الزهر ويتقاتل ويكون بيرسيفيرون باش يقدر يدخل الا ما عندوش الدبلوم، ولكن ماشي مستحيل. مثال انا خدمو معايا مثلا ديبلوم خاصو يكون ديبلوم دانجينيور، مثلا خاصو يكون ديبلوم دانجينيور، ولا يقدر يكون اون ليسونس ولا ان باك بلس 2 يقدر يخدم به. حاليا يكون عندك اي دبلوم غتدخل، اي دبلوم كان عندك ديال الانفورماتيك غادي تدخل الميدان تاع الانفورماتيك تاع الديفلوبمون. يكون عندك باك بلس 2 باك بلس 3 باك بلس 5، يكون ديبلوم دانجينيور ماستر اللي بغى يكون. كما كنت كنقول يعني ميم دابا كاين ولاو حالات تاع الناس اللي ما عندهمش الدبلوم نهائيا
وخدامين مزيان في المجال تاع الديفلوبمون. كان معايا كانوا خدموا معايا دراري اللي ما عندهمش الباك وخدامين مزيان في مهم. الديفلوبمون. الباك ما عندهمش. كانوا دايرين مثلا ديك ليكول ديال كزافيي نيال، ليكول 42 اللي كاينه في باري، ولا حيت لا، هاد واحد الحالة هذا اللي خدم معايا هذا ما دار حتى شي ايكول، قرا بوحدو في الدار مم؟ وتفورما بوحدو وخدام، وزعما خدام في واحد المستوى اللي عالي يعني كيتعتبر من ما كيدخلش كديفلوبور ليميسيون، ما كيدخلش ليميسيون فاش خدمت معاه، ما كيدخلش كديفلوبور عادي، كيدخل يا اما تيك ليد يا اما اركيتكت، زعما مهم. عنده واحد النيفو اللي عالي. كنقول في المغرب صعيب، صعيب علاش؟ حيت ديجا في المغرب السوق ماشي بحال مثلا إلا قارنا السوق في المغرب بالسوق هنا في فرنسا، ماشي بحال. مهم. السوق في المغرب مازال ما متطورش بحال هنا في فرنسا، باقي لوفر، لا دوموند قليلة ولوفر كثيرة. بالنسبة لي ديبلوم، بالنسبة لي لي سيرتيفيكا مزيانين، ماشي حتى هما ماشي اوبليغاتوار، مي مزيانين كيعطيو واحد القيمة للتجربة تاع الواحد. مثلا مثال بسيط، واحد الصديق ديالي مؤخرا بغى يخدم في مجال الكلاود، وهو ما عمره خدم مهم. في مجال الكلاود، ولكن اهتم بهذا المجال، قرا عليه، دار دي زوتو فورماسيون عليه ودوز سيرتيفيكا ودفع لي بوست اللي فيهم الكلاود. والأغلبية تاع هادوك اللي كيعيطوا عليه حيت عنده هذيك السيرتيفيكا. دونك لي سيرتيفيكا هي طريقه اخرى باش تحسن من البروفيل ديالك وتطلع المستوى ديالك وتبينه في السي في ديالك، تبينه لي زومبلويور. دونك تنصح بان الواحد اذا كان بامكانه يعمل سيرتيفيكا مزيان يعملهم. وبالنسبه فعلا. للدومين ديال في الجافا، مثلا في الجافا واش tu veux progresser، بغيتي تزيد في هذا المستوى ديال في جافا، اشنو كتنصح ان ديبيوتون يبدا يتعلم مثلا؟ شنو هي الحاجه الاولى اللي يبدا يتعلمها؟ يبدا يتعلم مثلا جافا ستاندرد اديشن؟ شنو هما لي زيتاب باش تولي فول ستاك في جافا، ولا تولي بروفيسيونيلمون تولي عندك واحد القيمه؟ بالنسبة لي ان ديبيتون خصو يبدا بلي باز تاع اللونغاج جافا. مثلا كما قلتي، دابا ملي جبتي لي سيرتيفيكا، كاينه السيرتيفيكا اللي هي السيرتيفيكا النيفو الاول، اللي هي ديال بروفيسيونيل بروغرامر. هذيك دوك لي سوجي اللي كاينين فيها، هذوك هما لي سوجي دو باز تاع جافا. يعني خص ان ديبيتون يحاول أنه يطور راسو ما أمكن في هذوك لي باز قبل ما يدوز لشي حاجة أخرى. يقدر يتعلم حاجة أخرى أو ميم طون، ولكن خصو يتكونسونطر على هذوك لي باز، حيت من بعد لي فريم ورك كيتبدلو. غادي يجي سبرينغ، من بعد سبرينغ يقدر بلاصة أخرى يخدم فيها بشي فريم ورك آخر، ولا يخدم بجافا جي دوز بجافا جي دوز ما يخدمش كاع بسبرينغ، يخدم بحاجة أخرى. ولكن هادوك لي باز تاع جافا ما كيتبدلوش، هادوك ديما كاينين. أي ميسيون، أي بروجي ديال جافا غادي يحتاج لهادوك لي باز، وطونك هو ما ميتريزيش هادوك لي باز غادي يبقى يضيع الوقت، والنيفو ديالو ما عمرو غادي يتطور طونك هادوك لي باز ما عرفهمش وما ما شدهمش مزيان. من بعد فاش كيكمل هادوك لي باز، خاص لي بون براتيك. ما حدنا ديبيوتون، ما حدنا خصنا من الاول انستوريو لي بون براتيك في لو كود ديالنا. يعني خص الواحد يقلب على لي بون براتيك ديال جافا ويحاول يبقى يتبعهم شوية بشوية، يبقى ينستوري لي بون براتيك في الكود ديالو، تيوليو يعني عادة عنده. من بعد ليطاب اللي كنشوف أنا من بعد هادشي هما لي ديزاين باترن اللي هما شي الترجمة ديالهم بالفرنسي هي بحال إلا قلنا دي تومبليت دو كونسيبسيون. يعني بحال اللي كاين عندنا شي دي بروبليم في لا بروغراماسيون كيتعاودوا، وكاينين دي زيكسبير اللي لقاو ليهم دي سوليوشن على شكل واحد التومبليت
واحد القالب كنحطو عليه اللي كان خصنا نديفلوبيو نديرو الكود ديالنا على هذاك التومبليت باش يحل لينا هذاك المشكل. يعني الديبيتون الا حاول يعرف واحد 3 ولا 4 ديال لي ديزاين باترن يخدم بهم يكون عارفهم. تقدر تقول لنا مثلا لي باترن لي بلوز يوتيليزي اللي كتستعمل بزاف واللي كيكونوا مثلا حتى في لي زانترفيو مثلا باش كدوز لي زونتروتيان دومبوش، شنو هما لي ديزاين باترن اللي كيسولوا فيهم بزاف؟ انا لي ديزاين باترن اللي كيسولوا فيهم بزاف كاين واحد اللي كيتعاود بزاف اللي هو سانغلوتون. سانغلوتون اللي هو واحد ان ديزاين باترن اللي مثلا في اي بروجي كيكون عندك اون كلاس اللي خصها تكون مره واحده في البروجي، يعني تكون منها واحد لا كوبي في البروجي كامل، ما خصش يكونوا منها بزاف. يعني خص هاد الديزاين باترن كيغارونتي ان هذيك الكلاس ما عمر غادي يكون منها جوج تاع لي انستونس ولا كوبي. اون كلاس بحال قلنا غير اون ديكلاراسيون، بحال قلنا غير كتقولها كيفاش لا كلاس خصها تكون، ولكن لوبجي هو تجسيد تاع هذيك الديكلاراسيون. يعني هاد سانغلوتون كي غارونتي ان غتكون عندك مره واحده واحد البروجي من هذيك لاكلاس في البروجي ديالك كامل. ديزاين باترن الثاني فاكتوري اللي هو بالفرنسي فابريك، اللي هو واحد الديزاين باترن اللي كي اسيوري لينا اننا مثلا واحد لاكلاس لي زوبجي اللي غادي نديرو ليهم الكونستركسيون تاع هذيك لاكلاس يكونوا دي زوبجي اللي مكريين بواحد لا فاسون بريسيز. يعني ماشي اي واحد جاي يقدر يكري لوبجي كيما بغا. اللي بغا ان اوبجي تاع هذيك لا كلاس خصو يقول لهذيك لا فاكتوري عطيني واحد لوبجي تاع هاد لا كلاس، وكتعطيه لوبجي اللي هو مقاد، ما يقدرش هو يكري لوبجي كيما بغا. هذا هو الديزاين باترن فاكتوري. كاين مثلا الديزاين باترن دياو اللي كيتخدم بزاف صراحه. في لي زونتروتيان ما شفتوش بزاف كيسولوا عليه، ولكن انا بالنسبه لي شخصيا كنخدمو بزاف، اللي هو ديزاين باترن اللي كي يجيري لا كرياسيون و توت لا بارتي ديالو تاع واحد لوبجي. تاع مثلا عندنا اون اونتيتي اللي عندها اون بروجيكسيون ديالها في لا باز دوني. هاد الديزاين باترن كيجيري تو سكي toutes les fonctions standards ديال récupérer, enregistrer, modifier, supprimer هاد لا كلاس من لا باز دوني. من بعد كيخصنا حنا نزيدو عليهم دي فونكسيون اللي سبيسيفيك لهاد لوبجي مثلا ولا واحد اخر. ولا هادو 3 ديال لي ديزاين باترن اللي كنشوف كيتخدموا بزاف. كاينين دوطخ ديزاين باترن اللي مهمين حتى هما، ومزيان لي ديبيتون انهم يكون عندهم او موان معلومات على هاد لي ديزاين باترن. واحد النقطة أخرى بالنسبة للدراسة في المغرب، بزاف ديال الناس مثلا لي ديفلوبور كيقول لك راه ما قراوش لناش هذه في المدرسة، ولا مثلا يمشي لونتروتيان ويقول له يسولوه شي سؤال يقول له لا ما قراوها ليناش. شنو هو الرأي ديالك بالنسبة لهاد الناس أولا؟ وثانيا شنو هي النصيحة اللي تنصح بها الواحد مثلا يقول لك قراونا جافا في المدرسة في لا دوزيام اني وهادشي انا راه كنعرف الجافا. شنو هي النصيحة ديالك؟ واش الواحد يعول على المدرسة انا تقريه كل شيء؟ واش هاد لو جونغ دو هاد الاجوبه بحال هكا واش ما قراوها الناس في المدرسه واش شي حاجه خاص الواحد يقولها؟ شنو هي لاتيتود، شنو هي الطريقه ديال الواحد كيفاش يتعامل في ان اونتروتيان وكيفاش غادي يتعامل مع لا كارير ديالو؟ زعما واش خاصو يقرا بوحدو شنو خاصو يدير؟ وهي هاد القضية مهمة خاصة في هذا المجال ديالنا، المجال تاع الديفلوبمون. هو حنا في المغرب السيستم تاع القرايه ديالنا علمنا من الاول اننا كنجيو كناخذوا المعلومه اللي كيعطينا المعلم ولا الاستاذ، وهذيك المعلومه هي مقدسه وهي بوحدها اللي كناخذوا. يعني الا دخلنا نقراو عندنا ان بروغرام فيه غير جافا غنقراو غير جافا، وغادي نقراو غير هذاك الشيء اللي قال لنا هذاك الاستاذ، وما عمرنا غادي نمشيو نقلبوا اكثر. وهذا خطا فادح اللي عندنا في السيستم ديالنا،
وهو اللي كيدي هاد القضية ديال اللي كيقول حنا ما قريناش، حنا قرينا غير هادي، ولا حنا قرينا غير هادي، أنا ما عمرني درت هادي. النصيحة ديالي لكاع الناس اللي كيقراو أي حاجة، وخاصة الناس اللي بغاو يخدموا في المجال تاع الديفلوبمون، ما يمكنش أننا غادي نعولوا غير على المعلومات اللي كنتلقاو في المدرسة. ما يمكنش نهائيا نعولوا غير على هذاك الشيء. ضروري واخا نكونوا غير إتيديون، ضروري نمشيو نقلبوا، سواء مثلا كنقرا جافا نمشي نقلب دي سوجي اخرين في جافا، سواء كنقرا جافا ونمشي نقلب نقرا دي لونغاج اخرين ديال البروغراماسيون ماشي جافا. لي لونغاج تاع البروغراماسيون، فاش كتعلم بزاف تاع لي لونغاج البروغراماسيون، راه بحال فاش كتهضر باللغات. فاش كتكون كتهضر غير بواحد اللغة، ما كيكونش الدماغ ديالك بحال كتهضر بثلاثة ديال اللغات ولا أربعة ديال اللغات. الدماغ كيكون مطور أكتر إلا كان كتهضر بأكتر من لغة. يعني حيت كل لغة والالغوريثم ديالها كيداير، كيفاش خصك دير الجملة، كيفاش دايره لا كونجيغيزون فيها، كيفاش دايره لا سانتاكس. وفاش كتخدم انت بكاع هادشي، كيولي الدماغ ديالك كيتادابتا دغيا لأي لغة، وكتربح بزاف ديال الحوايج. ما خصناش نعولوا نهائيا على غير هذاك الشيء اللي كيتقرا لينا. بالنسبة ليا خاص تكون 20%. لا كونيسونس ديالنا خاصها تكون مكونة 20% من داكشي اللي كنقراو، 80% داكشي اللي كنمشيو حنا كنقلبوا عليه برا. او وكنزيد نأكد هذا خاصة سان في هذا غرو المجال. بورسونتاج. أنا هذا الرأي ديالي. وكما قلت لك كنأكد خاصة اللي بغا يخدم في المجال تاع الديفلوبمون، المجال ديال الديفلوبمون. من بعد فاش غادي تشد الدبلوم ديالك وغادي تبدا تخدم، غادي تلقى راسك بأنك خاصك يوميا دير لا ميزاجور يوميا. كما قلت ديك الساعة مثلا جافا كل 6 شهور كتخرج اون غيليز. إلا كنتي مثلا انت خدمتي بجافا 6، وكتبقى في جافا 6 ما عمرك غادي تقلب على اشنو كاين في جافا 8، اشنو كاين في جافا 10، اشنو كاين في جافا 12، وتعرف اشنو. واحد النهار غادي تلقى راسك بانك ديباسي. ما يمكنش انك تلقى خدمه. علاش؟ حيت انت كتعرف غير جافا 6. ولا واحد النهار غادي يجيو غايقول لك جافا راه ما بقاش خدام، وانت ما كتعرف غير جافا. راه ديك الساعه غادي تلقى صعوبه في انك تلقى الخدمه. ضروري خصك تطور في راسك، تكمل تشوف اشنو اللي كاين في السوق، اشنو اللي بغات الوقت، وتطور راسك. شنو غادي تقول للناس اللي كيقولوا مثلا كيقولوا لك الديفلوبمون صعيب، الديفلوبمون انا ندير الريزو ولا ندير شي حاجه اخرى، الديفلوبمون صعيب؟ شنو تقول لهم بالنسبه مثلا لواحد الناحيه ديال لا سيكوريتي دو لومبلوا؟ واش تكون ديفلوبور في 2020 واش هي شي حاجه اللي غادي تنفعك بزاف، ولا مشيتي درتي شي ان اوتر دومين، مثلا درتي بيزنس ولا درتي شي اوتر دومين اللي ماشي ديفلوبور؟ شنو الرأي ديالك في لو فيتور ولا المستقبل ديال ديفلوبور؟ وهو كاع الناس اللي متبعين الأحداث، ومتبعين شنو طريق الاقتصاد العالمي وفي التكنولوجيا، آخر المستجدات تاع التكنولوجيا، عارفين بأننا غاديين في واحد الاتجاه تاع الذكاء الاصطناعي. يعني بزاف تاع الحوايج في الحياة اليومية ديالنا ما غاديش نبقاو كنديروها حنا. وما بين هذوك الحوايج كاين بزاف تاع الخدام. كاين بزاف تاع لي ميتيي غادي يتمسحوا، غادي يوليو دي روبو هما اللي كيديروهم. مثلا من بين الحوايج، مثلا بالصدفة البارح كنت كنشوف واحد البرنامج اللي كانوا كيهضروا على أن الذكاء الاصطناعي اللي صوبوا جوجل كيقدر أنه يدير تشخيص تاع السرطان الثدي عند النساء أحسن من الناس اللي خدامين في هذاك الشيء، اللي راديولوج. يعني أن هادشي كيهدد الخدمة تاع هذاك الراديولوج اللي كان هو اللي كيدير لا راديو، كيشوف هو اللي كيقول واش كيدير التشخيص. قالوا ولاو دابا وصلوا بأن الذكاء الاصطناعي تاع جوجل كيقدر يدير التشخيص أحسن من هذاك الراديولوج. يعني كاين بزاف تاع لي ميتي بحال هكا اللي الذكاء الاصطناعي كيهددهم. إذا هذاك الذكاء الاصطناعي هو ان لوجيسيال اللي مقاد ان لونغاج دو بروغراماسيون.
ودابا هذا الشيء غادي كيتطور وغادي يولي هو اللي طاغي. يعني خاص لي ديفلوبور هما اللي يقادو هذوك لي لوجيسيال اللي كيديروا هذوك الخدمه. يعني الميتي تاع الديفلوبمون راه هو الميتي دافنيغ، ما فيهاش شك. اوكي. كلشي غادي يولي اوكي دونك اوتور تاع الديفلوبمون. دونك غادي بالنسبه نسولك دابا واحد لا طونجونت. ناخذ هاد لا طونجونت ديال ان هاد الميتي هو اللي غيولي طاغي. آه في الاحصائيات مؤخرا في المغرب كنشوفوا واحد لا فويت دي سيرفو بزاف ديال ديال هجره الادمغه. ومؤخرا في هاد السنوات الاخيره هاد 2018 2019 شفنا هاد الوتيره كثرات. كل سيمانه في المغرب في الرباط ولا كازا كاين شركات كيمشيو كيدوزو دي زونتروتيان لي زانجينيور مغاربه وكياخذوهم. ما عقلتش على لو شيفر اكزاكت. المهم شي واحد قال لي كاين شي 11 انجينيور كيمشيو كل شهر ولا اكثر منها باغ موا. اشنو كيبان لك واش علاش هادشي كاين اولا، وعلاش بالضبط لي ديفلوبور دونك بالنسبه مثلا الاتحاد الاوروبي فرنسا علاش كياخذوا دي ديفلوبور من المغرب؟ واش ما عندهمش هما كفايه؟ واش فرنسا، نهضر انا على فرنسا شنو حيت رايك عندي في هذا تجربه في الموضوع؟ فرنسا. هي فعلا كاين بزاف تاع، ماشي غير المغرب. كاين مثلا تونس. مثلا تونس دابا ولات خاصة في تونس ماشي في فرنسا. بزاف بزاف او بزاف تاع لي ديفلوبور تونسيين جاو لفرنسا لغاية انه في تونس ما بقاوش كيلقاو لي ديفلوبور اللي يخدموا، وزادوا طلعوا لي صالير تاع لي ديفلوبور باش يبقاو في تونس. والمغرب حتى هو غادي في نفس الاتجاه. يعني الاتحاد الأوروبي وفرنسا خاصة عندهم خصاص في هاد الميتي هذا. عندهم خصاص كبير كبير. اللي غادي في ذاك الاتجاه اللي قلت في السؤال ديالك اللي قبل، على أن الميتي ديال الديفلوبمون غادي كيتطور غادي لقدام، ماشي غيستاغني ولا غيهبط، وإنما غادي كيزيد الخصاص. وبما أن المغرب اللغة الثانية ديالنا هي الفرنسي، يعني فرنسا مزيان لهم أنهم يجيبوا المغاربة اللي ديجا كيهضروا بالفرنسي، يعني غادي يتأقلموا دغيا في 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 البيئة في فرنسا. والبيئة تكون البيئة الشخصية ولا البيئة العملية. وزائد انهم كيعطيو المغاربه، كيعطيوهم دي زوبورتونيتي اللي حسن من لي زوبورتونيتي اللي عندهم في المغرب. داكشي علاش داكشي علاش كنشوف بان كاين هذا العدد الكبير ديال لي ديفلوبور المغاربه كيجيو لفرنسا، ولا كيمشيو لكندا، ولا كيمشيو للميريكان، ولا فين ما مشاو. المهم تقدر كيخدموا تقول لنا هناك. مثلا باغ اكزومبل مثلا من الناحيه العمليه مثلا لي سالير، نهضروا على لي سالير. مثلا سالير في المغرب وإلا مشى لفرنسا شنو هو السالير اللي غادي يقدر يكون عنده؟ هذا الاول شق من السؤال. ونطرح عليك سؤال اخر. آه، حيت انت كنتي في المغرب ودرتي لا ترانزيسيون لفرنسا، اشنو هما الاغلاط الواحد اللي ما يديرهمش؟ مثلا الا بغى يخدم مع اون اس اس 2 زي سوسيتي سوسيتي دو سيرفيس، الا يخدم مع اس اس 2 زي في فرنسا، شنو هما الاشياء اللي خاصو ينتبه ليهم؟ وشنو هما الاشياء اللي ما خاصوش يديرهم؟ وشنو هما لي سالير اللي يقدر يطلب؟ تقدر تعطينا واحد الفكره على هاد السؤالين؟ قبل ما نعطيك الفكرة على هاد السؤالين، بغيت نوضح واحد القضية، أنه كاع المغاربة مثلا اللي بغاو يجيو لفرنسا ولا بغاو يمشيو لشي بلاد أخرى، خصهم ماشي يشوفوا أول حاجة هي الصالير، خصهم يشوفوا لو كو دو في في هذيك البلاصة اللي غادي يمشيو. يعني مثلا راه غادي يكون واحد في المغرب اللي كيشد مثلا 10,000 درهم، غادي يجي لفرنسا غادي يشد واحد الصالير ديال مثلا 2000 أورو. 2000 أورو إلا درنا لا كونفيرسيون ديال هاد الدرهم، راه أكثر من 20,000 درهم. يعني غادي يقول واه أنا غادي نربح أكثر من الدوبل ديال الصالير ديالي. ولكن خاصو يعرف بأن هذيك 20,000 درهم، ديك 2000 أورو، إلا غير بغا يسكن مزيان، راه خص الثلث ديالها كاملو يحطو في الكرا. يعني إلا مشى ليه الثلث ديالها كاملو في الكرا، ها هو ديجا خسر الثلث. غادي يبقاو ليه كاع هداك الشيء الآخر ديال الحياة اليومية حتى هو راه غالي،
خاصة إلا خدم في باريس والنواحي ديالها. زائد أنه كاينة الضريبة ماشي بحال المغرب. مؤخرا بدلوها ولات بحال المغرب، يعني لومبلويور هو اللي كيقطع الضريبة، ولكن راه الضريبة غالية. يعني إلا حسب النت ديالو راه خصو يحسب بأن زايد على داك النت غادي تقطع عليه الضريبة. هادي بغيت نوضح هاد النقطة هادي. بالنسبة لي صالير حاليا واحد كنهضر مثلا في جافا، مثلا واحد الديفلوبر اللي عنده عامين ديال التجربة في جافا يقدر يجي يخدم في فرنسا ينيغوسيو بالصالير انويل، يعني ماشي الصالير انيويل نيت بغوت. مونسيوال، انيويل بغيت بغوت. انويل. داكور. يعني مثلا اللي بغى يحسب تقدر تشرحها؟ شرح لينا شنو هي هذا الفرق بين النت والبغوت انيويل. كيفاش الواحد يدير يعني الحساب صحيح زعما باش يعرف البغيت شحال باش يمشي غيدير؟ للنت كاين بزاف تاع السيمولاتور في انترنت اللي يقدر يحسب بهم ديريكتومون، كيحط البغيت ديالو كيقول ليه شحال غيخرج ليك في النت. ما غاديش يخرج ليه 100%، ولكن غادي تكون زايده ولا ناقصه ماكسيموم واحد 100 اورو. يعني من البغيت للنت يعني كاع لي كوتيزاسيون سوسيال اللي كيتخلصوا من لابار سالاريال كيخصهم يتحيدوا، يعني تقريبا واحد 25%. يعني باش يدوز للنت يحيد نقدروا نقولوا 25% مثلا ويقسم على واحد يشد. 12. اوكي، حيد 25% قسم على 12 تعطيه تقريبا شحال غادي يشد. اوكي. فوالا يعني مهم. دابا حاليا واحد اللي عنده عامين تاع ليكسبيريونس في جافا يقدر يكون عنده واحد مهم. الصالير اللي بين 35,000 أورو حتى نقولوا 40,000 أورو سنوية بغيت. واحد اللي خدام مثلا بي اش بي غادي تكون قل شوية، حيت الصالير كيكون قل شوية من جافا، اللي يقدر يكون مثلا نقولوا من 32,000 حتى 36 ولا 38,000 أورو. ومهم راه لا فورشيت غادي كتبدل من عام لعام، يا ما تطلع يا ما تهبط سيلون واش كاينه لا دوموند ولا لا. بزاف كاين بزاف تاع العوامل. هذا الشق الاول ديال السؤال ديالك. الشق الثاني ديال السؤال ديالك بالنسبه للحوايج اللي النصائح ولا اللي يدار ولا ما يداروش. اولا احسن حاجه هو اللي بغى يجي لباريس والنواحي ديالها في فرنسا. علاش يجي لباريس ولا النواحي ديالها؟ حيت كاينه الخدمه بزاف، كاينه الا بغى يبدل كاين بزاف تاع لي زوبورتونيتي، بزاف تاع لي زاكتيفيتي غادي يطور في المستوى ديالو. كاين بزاف تاع لي زافونتاج. الحاجه الثانيه هي القضيه ديال الصالير. الواحد اللي بغى يجي وشاف بلي اون سوسيتي سيريوز بغا تجيبو، ما يخليش ديك النقطة ديال الصالير هي اللي تحبسو، ما يزيرش في هذيك القضية ديال الصالير. يعني نقول مثلا واحد بغى الصالير تاع 40,000 أورو وهما قالوا ليه ما غاديش نفوتو 35,000 أورو ولا 36,000 أورو، يقبل ويجي يجلس معاهم عام، وديك الساعة راه غادي تحلو بزاف تاع البيبان قدامه. ما كاينش زعما لاش يعطل راسو على هاد القضية ديال الصالير. هادو بالنسبه هما اللي كنشوف كيفاش النصائح قدرت اللي دير نقدر نعطي. الحساب مثلا؟ داكور، مثلا نزيد واحد النقطه على هذه اللي قلتي انت ديال ما يعطلش راسو على الصالير. نفترضوا مثلا هو باغي 40,000 اورو وما غيعطيو 35,000 اورو، هي 5,000 اورو ديال الديفيرونس ياك؟ إيه هذيك 5,000 اورو الى عطل راسو مثلا بلاص ما يبدا البروسيدور ويمشي في مثلا هذا الشهر، غادي يعطل راسو بواحد 3 شهور. يعني ديك 3 شهور راه ديجا ضيع في هذاك الصالير ولا اكثر. فعلا. دونك عندك الحق في هذه الناحيه هذه. الواحد يشوفها يكون استراتيجيك ويشوف هي ماشي هي الصراحة بعيد. ماشي ضيع هذاك الصالير، ولكن ضيع على راسو الوقت. يعني مثلا أنا جاتني واحد لا بروبوزيسيون دابا في شهر واحد، علما أنه لا بروسيدور كتاخد تقريبا واحد 3 شهور حتى ل4 شهور. يعني نقولوا في شهر 4 غادي تكون عندي الفيزا ديالي، يعني غادي نمشي في شهر 4 وغادي نخدم حتى لشهر 4 تاع 2021 مع هاد السوسيتي هادي. من بعد هاديك نقدر نمشي لسوسيتي واحدة أخرى. داكور. بينما إلا زدت أنا بقيت حكرت معاهم لا على الصالير، يقدروا يبقاو هما ينيغوسيو معاه واحد شهرين 3 شهور، خصو يعرف بأنه هما راه ما يكونوش واقفين عليه. هما راه غير كيديروا البروسيدور تاع ريكروتمون، إلا جا مزيان إلا ما جاش راه كاينين 3 ولا 4 آخرين بحالو داروا ليهم بروبوزيسيون.
يعني إلا مشى حتى ما كملش مع هذيك السوسيتي خصو يقلب على سوسيتي واحدة أخرى، يقدر تكون الشهر الآخر لا شهر آخر من بعد. يعني نقولوا مثلا بأنه لقى سوسيتي واحدة أخرى في شهر 4 ودار معاهم لا بروسيدور، وصل شهر 8 على باش جا هو على باش بدا معاهم الخدمة في شهر 9. يعني في هذه الحالة مشات ليه 5 شهور، يعني خصو يخدم حتى لشهر 9 ديال 2020 باش يدير هذاك الشيء اللي بغا، يخرج ويمشي لسوسيتي واحدة أخرى. أنا من الرأي ديالي أن الواحد خصو يشوف بحال هكا، يشوف زعما بأنه غادي يخسر الوقت إلا بقى كينيغوسي على هذيك 3000 4000 ولا 5000 أورو. والمعلومات 3000 ولا 5000 أورو راه بحال إلا قلنا كنحسبوا بحال إلا كنزيدو 60 أورو كل 1000 أورو كتزاد 60 أورو في الشهر ديال النت. يعني يعني ماشي مثلا شي حاجه 3000 كثيره. أورو يعني 3000 أورو راه بحال تزادت ليه غير 180 أورو في الشهر، و 180 أورو خصو يخلص عليها لامبو، يعني غادي تولي غير واحد 160 ولا 150 أورو في الشهر. دونك واحد يشوف the big picture ويزعم. واحد السؤال بسيط غادي نحاولوا نختموا به دابا واحد شويه، هو شنو هي المكانه ديال لي ديفلوبور ماروكان ولا لي زانجينيور ان انفورماتيك مغاربه اللي كاينين في فرنسا؟ كيفاش دايره المكانه ديالهم، كيفاش كيتشافوا من عند الشركات؟ اون جينيرال الديفلوبور المغربي عنده سمعة طيبة هنا في فرنسا. معروف عليهم أولا أنهم متمكنين من المجال ديالهم، أنهم كيخدموا مزيان، كيخدموا بنيتهم وكيدمروا كما كنقولوا حنا يعني إلا احتاجهم مثلا الشاف ديالهم ولا احتاجتهم الشركة كيدمر وكيدير خدمته. يعني كاينه واحد الصورة مزيانة، زائد أننا من واحد الناحية أخرى عندنا النيفو في اللغة الفرنسية شوية أحسن مثلا إلا درنا مقارنة بالتوانسة. يعني كيفضلوا الشركات كيفضلوا المغاربة على التوانسة كيفضلوهم على الثمن حيت رخاص شوية، وكيفضلوا المغاربة على حوايج أخرين. التوانسة حتى هما تكنيكمون مزيانين، حتى هما زعما عندهم نيفو زوين. يلا كاين هذيك شوية ديال اللغة اللي زعما الرأي ديالي الشخصي أنا من الناس التونسيين اللي خدمت معاهم كاين عندهم واحد النقص فيها. دونك الواحد يكون مفتخر ويمشي زعم، فهمتي؟ يمشي لونتروتيان هو متاكد من نفسه. لا يمشي. زعما المغاربة الأغلبية زعما عندنا واخا غير داكشي اللي قرينا عندنا هو ان باجاج تكنيك اللي نقدروا نفتخروا به. الحمد لله. اوكي دونك غادي نطرح عليك بعض الاسئله زعما خفاف، بغيت تجاوب بالزربه. قهوه ولا اتاي؟ قهوة. قهوه. الريال ولا بارسا؟ على مدريد. جيت ولا اس في ان؟ جيت. كروم ولا فايرفوكس؟ كروم. لينكس ولا ويندوز؟ لينكس. عندك تقول لي ماك. اشنا هو طون ايديتور بريفيري؟ إديتور تكست. ايديتور مثلا اكليبس، في اس كود، فيجوال ستوديو، في اي، ايماكس. انتيليجي. اوه جميل جميل جميل. اندرويد ولا اي او اس؟ اندرويد. خويا سي محمد، شكرا على هاد الدردشه وشكرا على قبول الدعوه في هاد الحلقه الاولانيه. كانت واحد النقاش شيق، واحد ديسكسيون تكنيك شيقه في هذا اول بودكاست ديالنا في 2020. ان شاء الله كنتمنى لك مسيره طيبه وان شاء الله التوفيق، وديما معلي الرايه ديالنا في عالم التكنولوجيا. نطلبوا من الله جميع التوفيق لك ولعائلتك. كنشكرك اخويا امين على هذه الدعوه، كنتمنى نكونوا بهذه الحلقه عطينا شي معلومات اللي غتكون مفيده لاي واحد بغى يدخل لهذا المجال ولا كاين في هذا المجال وخاصين واحد شي معلومات، ولا المهم تكون الحلقه مفيده وما نكونوش ثقال على المستمعين. ونتلاقاو في ملتقى آخر ديال الخير إن شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله.
شكرا على الاستماع. السلام عليكم.